السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم جيتكم فكرة جديدة باش نصبوا دي كوسان أو نصاوبوا دي كوسان ديكوراتيف للصالون ديالنا. فكرة مغايرة على الفيديو السابق. كان الفيديو السابق الثوب داكن ودابا الثوب مفتوح وصباغات جديدة. خليكم معي للآخر. كما راكم كتشوفوا هنا عندي دي كوسان من الثوب ديال الفولور، هذا اللي ولا دارج في الأسواق. اللون كريمي، كما قلت لكم لون فاتح. ودابا كتشوفوا كنختار في لي بوشوار، كنشوف من شكل غادي غير عليه الذوق ديالي اولا الاختيار ديالي. هنا غادي نطوي الكوسه اولا المخده ديالي على 4 باش نحصل على النقطه ديال الوسط ديال المخده فين غنحط البوشوار باش يجيني مقاد، ما يجينيش الشكل ديالو مجنب اولا مطرف، يجي في الوسط مزيان. كما راكم تشوفوا ها هي النقطه ديالي حددتها وغنحط البوشوار ديالي. وقبل ما غادي ندير البوشوار غادي نلصقو بسبراي، لاكول سبراي خاصه بالبوشوار باش تجيني سهله الصباغه ديالي، لان الثوب ما غاديش يساعدني انني نديرو غير نحطو اولا نحط واخا سكوتش. المهم من الاحسن سبراي باش تبقى مثبت مزيان. وقبل ما نرش السبراي ديالي نحركها مزيان باش ما كيبقاوش ديك لي بارتيكول بويض فيها كي يخرجوا كيطاشيو لك البوشوار ديالك. حركيها مزيان مزيان وعاد لصقي البوشوار ودير الخدمه ديالك. هنا كنشوف الصبايغ اللي غنقدر نخدم. حرت ما بين هادو اللي كتشوفوا قدامكم اولا وحدين اخرين اللي غادي تشوفوا من بعد، وخليكم معايا باش تعرفوني في علاش رصيت في الاخير. البوشوار اللي زوين فيه هو ان عندك كتكون عندك الرشمه، ولكن تقدري تخدميها كامله اولا تخدمي غير الرسمه او الزواقه اللي بغيتي. انا هنايا غنخدم فقط هذاك المربع الوسطاني، والحاجه اللي ما بغيتش نخدمها غادي نغطيها بالسكوتش ديال البابي ديال الكاريط. راه كيكون عند الدراري اللي كيتباع متوفر في السوق. هذاك غادي نغطي به الرشمه الاخرى اللي ما بغيتهاش تبان باش ما تخرجش الصباغه وتخرج لي تخسر لي الزواقه ديالي. في الاخير انا اختاريت هاد الصباغه هادي فاشن لاباط فابريك في الدوغي وفي في لارجونتي باش غندير زعما الموديل كارتي. للاسف التصوير الاول فاش درت الذهبي ضاع لي ما كنتش كنصور، ما بركتش صحابي راني صورته. دابا غادي نخدم بالسباتول، هانتوما كما كتشوفوا غنيطالي مزيان لاباط ديالي ونحاول نغطي كاع الرشمه، ما نخلي حتى شي بلاصه فيها خاويه باش تجيني رشمه مزيانه وما تجيش من ناحيه البوشوار ما يجيش داك الشيء متفاوت اولا الزواقه ما كاملاش اولا شي نقيطه بقات خاويه، خصوصا وانا الثوب ديال الفولور. ولا حاولوا ما امكن تمشيو في الاتجاه ديال الخيوطه ديال الثوب باش تسهل عليكم الخدمه. دابا غادي نكمل كما شفتوا خدمت بالذهبي وكنكمل زواقات الاخرى بالفضي ونبقى حتى نكملها مزيان. تقدروا تخدموا بسباتول اولا بالشيته ديال الخاصه بالبوشوار. الصراحه بسباتول كتعطي منظر شكل كيجي غولياف، وبسباتول بالشيته كتعطي شكل اخر حتى هي وبجوجهم زوينين، وكتبقى حريه الاختيار لكل وحده وكيفاش بغات تشوف العمل ديالها وكيفاش بغات تشوف لا فينيسيون ديال الخدمه ديالها.
من بعد من بعد ما كملت غادي نحيد البوشواغ بحذر باش ما تخسرليش الصباغه ديالي. وكان بامكاني نزيد القنات ديال المخده، ما نكتفيش غير بداك المربع. نقدر مثلا ناخذ القنات اللي كاينين في الرشمه البوشواغ ونجيبهم في قنت ديال المخده يجيو بربعه، ولكن غتجي تخو شارجي كل واحد والذوق ديالو، يعني بغيتيها تخو شارجي بغيتيها خفيفه. انا غنكتفي بهذا الشكل هذا. وفي الوسط غنقدر نزيدها اون ستراس او لا اون بيرل على حساب شنو متوفر عندي وشنو غادي يجيني مع كما راكم تشوفوا. من بعد ما زدت لها ديك الاستراس او ديك الحجيره عطات واحد الشكل زوين، وهذه هي الشكل ديالها. ندوزو الان للشكل الثاني وغتشوفوا معايا كذلك. هنايا البوشوار مختلف، البوشوار نصف دائره، وكالعاده غادي ناخذ الغوبير ديالي او نقطه المنتصف، وهذيك الدائره غادي نخدمها. مي هاد المره ما غنخدمش بحال اللي خدمت قبيلات. كنت خدمت بزواقه كارتي بشويه، يعني كل زواقه تكون محدده. هنا لا، غادي نخدم بواحد الطريقه عشوائيه، يعني غادي ندير ضربات ديال الاصفر او الذهبي كيف في البلايص اللي جاوني عجبوني وبغيتهم، وضربات بالفضي في البلايص اللي غنخليهم خاويين. وفي عوض ما غادي نجيب نصف دائره الاخرى منين تيبس نديرها قبالتها باش غادي نعطي شكل دائره، لا غادي ندير شكل اخر.
من بعد ما ساليت الخدمه ديالي دابا، هذيك لابوند اولا الشريط اللي بقى خاوي الوسط غنخليه حتى تيبس رشمه مزيان، وغنعاود نزيد بنفس البوشوار غادي نعمر تما، وما غادي يجيني شكل دائري، ما غيجيني تقريبا شكل بيضاوي. نثبتو الصباغه ديالنا، كنحدو الثوب من الظهر ديالو ملي كتنشف الصباغه ديالنا. هذا هو الشكل النهائي العمل ديال اليوم. كنتمنى ان الفكره تكون عجبتكم وتجربوها حتى نتوما، علاش لا، وتحصلوا على مخدات راقيين من صنع يديكم. الا كانت هذه اول مره كتشاهدوا القناه، كنتمنى انكم تضغطوا على زر الجرس والاشتراك باش توصلوا بكل ما هو جديد. دمتم في امان الله، والسلام عليكم.